خوتي السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الناس اللي كتشاهدنا اول مره ما تنساش الاشتراك في القناه، ضغطوا على زر الجرس وتفعيل الكل حتى توصلوا بالجديد. نبداو الفيديو ديالنا وتبعوا معنا حتى الاخير. هذا المشروع هذا هو عباره عن فيلا صغيره غنقوموا بالاصلاح ديالها ان شاء الله. هذه هي الساحه ديالها، غنقوموا بتغيير شيئا ما وندخلوا عليها شي تحسينات في هذه الساحه هذه. نطلبوا الله ملي نقوموا بالعملية ونقوموا بالإصلاح ديالها أنها تعجبكم وتنال الإعجاب ديالكم. هذه هي الساحة ديالها. ندخلوا نشوفوا الداخل. هذا كان عبارة عن كراج اللي هو السوسول، كان عبارة عن كراج حولناه من سوسول للمسكن. هذا اللي هنا تحت الدرج بيدو غنستغلوه ان شاء الله، ربما نعملوا فيها شي حمام بلدي ولا شي حاجه. كاين بعض الناس غتستغرب بلي الحمام البلدي تحت الدرج وداك الشيء، ولكن المهم تنقوموا بالاصلاح ديالو وندخلوا على تحسينات ونفتحوه على جهه اخرى، وديك الساعه ان شاء الله يتسع. هذه اولا بدينا في الاشغال اللي هو تغيير لانستالاسيون، سواء كان ديال الماء او ديال الضوء وكذلك لي سينيسمو. هذا الكراج اللي هو حاولنا نعمله في هذه المنطقه هذه لا كويزين او سالامونجي اللي غتكون عندنا هنايا. انتما كتشوفوا الانستالاسيون راه باينه. السقف بيدو ان شاء الله نبدلوه كامل لان كان ديجا مخدوم بالقبص وداكشي، وملي دخلنا بالتغييرات دابا غنغيروا كلشي. هادشي اللي كتشوفوا كامل غيتبدل ان شاء الله. هذه هي لا كويزين ديالنا ان شاء الله غتكون. مازال كان يلا بدينا كنغيروا في الانستالاسيون كما قلت لكم ديال الماء وديال الضوء وديال السينيسمو. هنا غتكون سالامونجي وحصاله روميه غتكون هنا ان شاء الله. هنا واحد المكان اللي هو بيتس غيكون على يدنا الشمال. هذا نحلوه حنا ان شاء الله على ديك المكان اللي قلت لكم قبيله نحولوا الحمام بلدي. هو هذا يكون طواليط، وهذاك حمام بلدي مفتوحين عند بعضياتهم ان شاء الله باش يكبر وناخذوا واحد ليسباس باش نقدروا نستغلوا، ما يبقاش ديك الفراغ اللي كاين تما. هذا هو البيت. هذا يكون بيت. هنا ما كانش شي حيط، عاد بنينا هذا الحيط حنايا باش خرجنا بواحد بيت الصابون تحت هاد الدرج هادو. هذا هو الريتشوسي، هو مخدوم على شكل دو نيفو طايح ونيفو طالع. هو هنايا غيرنا عاوتاني لانستالاسيون ديال لي سينيسمو ديال الماء كذلك الكهرباء. هادي غتكون صالة عندها واحد الإطلال على البحر. دي كاملة صالة وحدة تكون عندها إطلال على البحر مزيونة كما كتشاهدوا معايا هنايا. هذا هو البحر. هنا كانت صالة واحدة أخرى غربية. هذا حمام كان صغيور حنا كبرناه، كتشوفوا الحد ديالو هو هذا كان، حنا زدنا فيه في الطول ديالو، زدنا له شي حاجة
مازال المعلم خدام كاين تما. هنا كما قلت لكم، كما شرت لكم دابا عاد كانت الصالة هنا طويلة كطول للجردة أخرى، والصخر حنا قسمناها على جوج باش استخرجنا منا واحد البيت. هذه هي الجردة الخلفية، هذه غتكون طبعا جردة بالربيع وداكشي، ولكن الأولانية لا غنكونو غنخدمو عليها على شكل ملعب ديال الكرة وما شابه. تقدر تكون هذه الفكرة هذه، ولكن مازالين مأكدناش شنو يكون في الاخر. المهم الى حد الساعة هادشي هذه الفكرة اللي كاينة. هذا هو الطابق الاول اللي هو فيه بيوت كما كيعرف الجميع، جوج بيوت بجوج حمامات، حمام صغير ديال العيال. تبارك الله مشمشة ومفججة، الناس عندها إطلالة مزيونة. نتمنى من الله أنها تدخل على أموالها بالسعادة والراحة. هذا بيت هنا، وهذا بيت الثاني تا هما غيرنا فيهم الانستالاسيون كاملة، يجي درية مرة. ده حمام واحد آخر اللي هو كبيبر. هذيك الفتحة غنغلقوها ان شاء الله، خليوها شي محلولة. المهم ديك الساعة في الفيديوز القادمة ان شاء الله غيبان لكم التغيير الجذري اصلا. وكذلك بدلنا حتى الاطارات ديال النوافذ وديال البيبان كامل غيرناهم من الى. هذا هو بيت النعاس الرئيسي، ها هي الشرفة فجة كما كتشوفوا، هي مطل على البحر كذلك بجوج تبارك الله. هذا كامل كما كتشوفوا، هذا كامل عبارة عن بيت النعاس. طريقة الخدمة د هاد الفيلات هي جات على شكل فيلات قرمودية، يعني الفيلات بحال اللي كاينة في إفران وفي أزرو، السقف المثلث. هادي واحد السدة ممكن الإنسان يستغلها في أي حاجة. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى أنه يعجبكم، والسلام عليكم.